تعالوا بقى نشوف الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورمز، ايه المين موديولز اللي فيها، ايه المين فانكشنز اللي لازم تقدمها لي علشان اقدر استخدمها في اني اعمل ابلكيشنز بسهوله وبسرعه وانها تحل لي المشاكل الكبيره اللي قلناها دي. اي ابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم لازم يكون فيه 4 مين موديولز، 4 عامل زي الترابيزه كده اللي ب4 رجلين. اي واحده منهم تقع يبقى في حاجه كبيره قوي وقعت من البلاتفورم. طيب اول موديول هو بتاع احنا قلنا ان الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم هيسهل لي التعامل مع ديفايسز كتير، والديفايسز دي ليها بروتوكولز مختلفه وليها طبائع مختلفه، وكل ديفايس بتبعت معلومات مختلفه. فيبقى اول موديول ده هو لازم الموديول اللي عرف فيه انواع الديفايسز بتاعتي، وبنسميه الديفايس ديفينيشن او ديفايس بروفايل ديفينيشن موديول. ده بعرف فيه البروفايل بتاع الديفايس، انواعهم، عددهم، بتبعت لي داتا كل قد ايه، نوع الداتا اللي بتبعتها ايه، وحاجات تانية كتير. بس لازم الموديول ده ضروري جدا، ده اول موديول. تاني موديول الموديول اللي مسؤول عن الداتا كولكشن من الديفايسز اللي انا عرفتها في الموديول الاولاني. انا عرفت ان عندي 5 مليون ديفايس، 4000 بيعملوا كذا، و3000 بيعملوا كذا، و2000 من النوع الفلاني، و3000 من النوع الفلاني. كل واحد في دول، كل مجموعه من دول ليها ابلكيشن بروتوكول مختلف. فيبقى انا محتاج اكولكت الداتا من الديفايسز اللي اتعرفت في الموديول الاولاني بالابلكيشن بروتوكول اللي مسؤول عنها. وايه كمان، ونفس الموديول ده طالما مسؤول عن انه يكولكت الداتا، لو الداتا ما جاتش من الديفايس في الميعاد اللي متوقع انها تيجي منه، لازم الموديول ده يكون مسؤول عن انه يطلع الارم يقول ان الديفايس ما بعتتش داتا في الميعاد اللي متفقين عليه. المعلومه دي مهمه جدا. ليه؟ لان لما بعمل ابلكيشن بيزد على الداتا اللي جايه من الديفايس، زي ما قلنا كده الاكزامبل بتاع الغلايه، لو انا مش عارف ان الغلايه بعتت لي درجه الحراره بتاعتها قد كده كل شويه، مش هعرف اخد الاكشن المظبوط. فلو الداتا ما جاتش، لازم الموديول بتاع الداتا كولكشن ده على الاقل يطلع لي داتا ميسنج الارم. طبعا هو بيعمل حاجات تانية كتير وبيهندل الارمز تانية كتير. كمان انه يبص في الداتا، وزي ما قلنا يهندل الارمز تانية كتير بيزد على ايه؟ ينفستيجيت الداتا دي اون ريل تايم. اول ما يبص فيها برضو زي ما قلنا في الاكزامبل بتاع الغلايه، عند درجه حراره 50 يعمل الارم على جي او اي، عند 60 يعمل اس ام اس، عند 70 يعمل سرينا، عند 80 يعمل فويس كول صاحب المصنع، وهكذا. فيبقى الموديول ده لازم يكون فيه رول بيزد انجن، اعرف فيه الرولز المختلفه اللي هتابلاي على الداتا اللي جايه من كل ديفايس، واقول الرول دي هتابلاي على الداتا دي لما الداتا تكون في الرينج الفلاني، لما يحصل كذا اعمل كذا. داتا كولكشن وداتا ميسنج الارمز ورول بيزد انجن. وايه كمان في الموديول ده برضو بيعمل فانكشناليتي مهمه قوي، بيعمل داتا كورليشن. يعني ايه داتا كورليشن؟ هقول لحضرتك. احنا برضو يوزنج الاكزامبل بتاع الغلايه. الغلايه فيها سنسور بيقيس درجه الحراره، وهي عماله تتغير، عمال يبعت لي. وفيها سنسور جوه الغلايه بيقيس البريشر جوه الغلايه، وهو البريشر عمال يتغير، عمال يبعت لي. طيب لكن الغلايه ما فيهاش سنسور بيقيس لزوجه السائل اللي جوه الغلايه، مفيش سنسور بيقيس الحكايه دي. لكن اللزوجه دي بتتحسب من الحراره والضغط، يخشوا في ايكويشن مع بعض، نتيجتها هي اللزوجه. طيب الايكويشن دي ممكن تتحسب اون ذا فلاي، كل ما الحراره تتغير او الضغط يتغير تتحسب قيمه اللزوجه دي. كده هي الداتا كورليشن، بنريليت، نعمل كورليشن ما بين الحراره والضغط علشان نستنتج اللزوجه. ودي في البلاتفورمز بيسموها فيرتشوال سنسورز، كأن في سنسور، عشان كده اسمها فيرتشوال سنسور. كأن في سنسور بيحسب اللزوجه، هو اكشولي بيحسبها من ايكويشن فيها الضغط وفيها الحراره اللي جايين من التو سنسورز بتوع الضغط والحراره، بس ده بيتحسب اون ريل تايم. مع اي تغير في الحراره او الضغط القيمه دي تتحسب. وليه هو بيتقال عليه فيرتشوال سنسور؟ عشان يحصل عليه يابلاي عليه نفس الرولز اللي كانت موجوده في الرول بيزد انجن، اللي بتقول عند درجه حراره كذا اعمل كذا، عند كذا اعمل كذا. هنا هنقول عند درجه لزوجه كذا اعمل كذا، عند قيمه كذا اعمل كذا. عشان كده لازم يكون موجود كفيرتشوال سنسور. طبعا بعض البلاتفورمز بس بتعمل الداتا كورليشن، لكن مش بتستخدمه كفيرتشوال سنسور وبتحط عليه الرولز.
طيب تالت موديول بقى، تالت فانكشناليتي لازم تكون موجوده في الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورمز، هي اللي ليها علاقه باليوزرز اللي هيستخدموا الابلكيشن اللي هيطلع من البلاتفورم ده. انا كديفلوبر او انا كدومين اكسبرت هشتغل ديفلوبر وهعمل ابلكيشن، هدي الابلكيشن ده لمجموعه من الاند يوزرز، جايز يكونوا جوه الاورجنايزيشن وجايز يكونوا بره الاورجنايزيشن. لكن لازم اليوزرز دول عشان يستخدموا الابلكيشن لازم يحصل لهم اوثنتيكيشن، نشوف من حقهم يستخدموا الابلكيشن ده ولا لا. اكيد عندهم يوزر نيم وباسورد لكل واحد، وكل واحد فيهم اول ما يعمل لوجن نشوف من حقه يشوف الابلكيشن ده ولا لا. ليه؟ لان البلاتفورم شايل فيه ابلكيشنز كتيره ويوزرز كتيره، ففي علاقه ما بين اليوزرز والابلكيشنز، بعضهم من حقه يشوف حاجه وبعضهم من حقه يشوف ابلكيشن تاني. فالاوثنتيكيشن بتاع اليوزرز وحقهم يشوفوا الداتا، يشوفوا الابلكيشن ده ولا لا، this is number one. وكمان هل اليوزرز دول من حقهم يشوفوا الابلكيشن ده ويفتحوه كويس، بس هل الابلكيشن ده بناء على اليوزر ده او اون بيهاف اوف اليوزر ده من حقه يجيب لي الداتا بتاع الديفايس معينه؟ زي ايه؟ هرجع للاكزامبل بتاع الميتر اللي راكب في البيت اللي بيقيس كهرباء او غاز او ميه. مين من حقه يشوف استهلاك بيتنا للكهرباء او الغاز او الميه؟ محدش غير انا ومجموعه ناس قليلين في شركه اليوتيليتي كومباني، في شركه الغاز او الكهرباء من الميه، اللي هيطلعوا لي الفاتوره بتاعه الاستخدام، محدش تاني. فيبقى انا لما اعمل لوجن عشان اشوف الابلكيشن، اول حاجه يشوف اليوزر نيم بتاعي، من حقي اشوف الاستهلاك بتاع الكهرباء. طيب وجوه الابلكيشن بتاع الكهرباء اللي هيوريني الاستهلاك، لازم يقول اليوزر ده من حقه يشوف الداتا بتاعه السنسور ده بتاع الميتر ده سبيسيفيكالي. يبقى في اوثنتيكيشن على الليفل بتاع الابلكيشن، وبعدين في اوثنتيكيشن على الليفل بتاع الديفايسز، ديفايس معينه هشوف الداتا بتاعتها ولا لا. دول تو ديفرنت ليفلز من الاوثنتيكيشن من وجهه نظر الاند يوزرز. لكن في يوزرز تانيين بيستخدموا البلاتفورم، هم البروجرامرز، هم البيزنس اكسبرتس اللي هيشتغلوا كانهم بروجرامرز، سواء بروفيشنال بروجرامرز او اكسبرتس. دول كمان هيبقى عندهم يوزر نيم وباسورد، بس عندهم حقوق تانية غير ان هم يشوفوا الداتا ويشوفوا الابلكيشن. دول عندهم حق ان هو يكستمايز الابلكيشن، يغير في الابلكيشن ويعدل فيه وينزل منه فيرجن جديده، يلغي فيتشر ويزود فيتشر. طيب الحق ده واخدينه على طول العمر؟ لا، البروجرامر بيشتغل في اي بروجكت لفتره زمنيه معينه، بيبقى ممبر في تيم، التيم ده من حقه يكستمايز في الابلكيشن ده لفتره. عملنا الابلكيشن اللي بيوري اليوزرز بتوع شركه الكهرباء استهلاكهم للكهرباء كتير ولا قليل بالنوتيفيكيشنز وخلافه، واحنا بنعمل الابلكيشن ده كبروجرامرز من حقنا نعدل. خلصنا وسلمناه لشركه الكهرباء، مش من حقنا نعدل تاني الا لما شركه الكهرباء تسمح لنا بده. فما نقدرش احنا نقعد نغير من غير ما شركه الكهرباء تدينا الاثوريتي دي. فيبقى الحق بتاع التعديل والتغيير ده لفتره مؤقته فاليد طول ما انا واخد الحق ده من الكاستمر. يبقى هنا اكيد في جي يو اي نمانج منه الاكسس رايتس بتاعت الاند يوزرز توردز الابلكيشنز، والاكسس رايتس بتاعت الاند يوزرز توردز الديفايسز، والاكسس رايتس بتاعت البروجرامرز والابلكيشن ديفلوبرز توردز البروجكت كاستمايزيشن او الابلكيشن ديفلوبمنت لفتره زمنيه معينه. اخر موديول، اخر مين فانكشناليتي جوه الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم هي بقى الفيجوال ديفلوبمنت انفايرمنت نفسها، اللي البروجرامرز او الدومين اكسبرتس هيستخدموها علشان يعملوا كرييشن للابلكيشن. وطبعا دي اهم ما يميزها الايز اوف يوز، واهم ما يميزها انها تطلع ابلكيشنز بتطلع HTML5 زي ما قلنا علشان ترن عند اي يوزر عنده اي ديفايس. بكده احنا شفنا الفور مين موديولز اللي لازم يكونوا موجودين في اي ابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم. لكن هل الموضوع بينتهي عند كده بس؟ لا، الحقيقه يتبقى كمان مجموعه من الاوبريشنال فانكشناليتيز اللي بتسمح لنا نوبريت الابلكيشن اللي طلعناه. احنا عملنا الابلكيشن عن طريق ان احنا عرفنا الديفايسز، عملنا الرولز اللي بتعمل الداتا كورليشن والداتا بروتوكولز اللي بتعمل الداتا اكوزيشن من الابلكيشن بروتوكولز، عرفنا الاكسس رايتس بتاعت الاند يوزرز، عملنا الديفلوبمنت بتاعت البيجز نفسها. لكن عشان نران بقى الابلكيشن ده
في 24/7 اوبريشنال انفايرمنت، شركه الكهرباء عشان تاخد الابلكيشن ده تشغله 24 ساعه 10 15 سنه، لازم في اوبريشنال موديولز واوبريشنال فيتشرز تكون موجوده في الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم اللي هوستنج الابلكيشن ده وبيشغله. احنا كده شفنا الفور مين موديولز اللي لازم تكون موجوده في الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم. لكن كمان غير الفور مين موديولز دول بيساعدونا دول الاربعه دول ان انا اعمل الابلكيشن واطلعه. عشان الابلكيشن ده يشتغل لازم يكون بقى فيه اوبريشنال موديولز. الابلكيشن ده هيشتغل عند شركه الكهرباء مثلا 24 ساعه لمده 10 15 سنه، هيشتغل عند السيرفيس سنتر بتاع العربيات او السيرفيس سنتر بتاع الهوم ابلاينس سنين كتيره. فدي الاوبريشنال موديولز هنشوفها بقى مع بعض في الفيديو اللي جاي.